لا لا، مانيش عارفه هنا وين exact. غير الخير اختي، وش بيها؟ اسمعي، هذه BM ما يعرفوا لهاش، هذه ما كاش mécanicien يقدر لها. واش كسلت انا هادو منهم، بعد كرهت جبت moto فيها بزاف la panne ما خرجتش عليا. اسمح لي خويا، راهو ال dépannage جاي، خلاص تقدر تروح. dépannage ما عندهم ما يفري لك. فتحي لي ال capot دوكا نفريها في 2 دقائق. شوف، الا راك داير في بالك بلي نبان مدامة cute ورقيقه وحنينه وشعري فرفر في السماء، عندي ceinture noire في الكاراتيه، نرفدك نطويك نخليك تفرفر في السماء. واش بيك اختي؟ انا تاع ابداع، تاع فن، مانيش تاع عنف. نقول لك حاجة مالا احصلي بها. يا خويا ست يا العاقل ارواح. هي شوف، من البعيد ما كنتش تبان عاقل، ما كي قربت لا تبان ناس ملاح، وبابا يقول لي اللي عينيهم يجوا نايمين يجوا هايلين. اسمعني برك دوك نفرح. اختي درت حي داخل طوموبيل، راح او نسيو نوضو راح. كان فيها problème joint culasse كان معوج، على بالي كان ندير هكاك. دوك انا مامو تنوضي تنوض. اوه يعطيك الصحة. لا مزيان. oui بابا، لا ça y est فرات، هيا bye. ما عطات لي لا توك توك لا سكايت، اش ندير انا دوكا؟ لازم بحوثات.